السلام عليكم، وش راكم؟ ça va؟ انا لاباس الحمد لله، ان شاء الله نتوما تاني تكونوا بخير و bien وبصحة مليحة ان شاء الله يا ربي. قبل ما نبداو في la nouvelle vidéo ما علينا غير نصليو على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. انا درت المشطة تاعي وتاع بنتي، هذه المشطة تاع بنتي درتها تتغسل مرة على مرة، ليلاق نديرها تتغسل au moins هكا خطرة في 15 يوم في الشهر، هي والقردون تاعها تانيت كنت غسلتو. قلت même temps نفكركم نتوما تاني تغسلوا مشاطي تاوعكم وتاع بناتكم. هنايا رحت نوجد la pâte، حندير la quiche، تما قلت نوجد la pâte باش تغوبوزي. هاد la pâte بزاف سهلة وتخرج وتجي طرية تانيت. هنايا عندي درت 100 غرام مارغرين تقابلها 200 غرام فرينه، بصح انا ما نحبهاش طرية بزاف، تجي بزاف طرية هذه 100 غرام مع 200. انا هنا نقصت بالعاني المارغرين، درت 90 غرام مارغرين ودرت à peu près حوالي 3 مغارف كبار تاع الزيت. هنا بالعاني زدت لها زيت باش تجي شغل هذاك ال goût تاع مقرمشه، ماشي يابسة، تجي شغل مقرمشه شوية في les côtés، تجو قرميش هكايا، ماشي طرية طرية بزاف. هنايا اللي ما عندهاش الميزان، 200 غرام حوالي زوج كيسان، زوج كيسان ماشي معمرين بزاف، هكا moins un doigt، تجي سوا سوا زوج كيسان، ومارغرين زوج مغارف معمرين مليح اللي ما عندهاش الميزان. ودرت لها قرصة ملح. وعلى بالكم la pâte brisée تاع la quiche، la pâte brisée تتشبه بزاف la pâte sablée، سما ما تتعجنش. هذه يعني نسي نعبز المارغرين باش تولي طرية، كيما على بالكم ما راهيش طرية خاطر بارد الحال، pourtant جبتها à l'avance من فريجيدار صباح وهكاك، وراهي شغل جامدة شوية، سما نقعدو نعبزوها بيدينا حتى تجينا هاد القوام. عبزت لكم بالعاني باش تشوفوا كيفاش تجي la pâte. ما كاش اللي كلا la quiche تاعي وما عجباتوش la pâte، كاع يقولوا لي كيفاش درتيها، قلت لي ما لا نشاركها معاكم. المبتدئات طبعا اللي ما يعرفوش يديروا la quiche. La pâte تاع la quiche تتلم غير بحبه بيض، اذا حبه بيض تاعك كانت صغيرة ولا هي هنا كانت الوسط، واذا اللي شفتيها بلي ما تمسكتش ديري لها كيما انايا هنايا زدت لها مغرفه وحده تاع الماء، هذا ما كان كي هكا، ومن بعد تلمت لي facilement وجات ما شاء الله. La pâte تاع هذه la pâte ماشي غير ديروها في la quiche، تقدروا ديروها تاني في الحلويات، في les tartes. انا نديرهم بزاف في رمضان les tartes ويعجبوهم كامل. و la pâte هذه تجي مليحة، خيرو برك مارغرين تاني تكون مليحة. قلت لكم تجي تشبه بزاف les sablés، ما تعجنوهاش كاع la pâte، لو كان تعجنيها ماشي حتنجح لك. هاي القوام تاعها كيفاش جات طرية، سي ليميها غير بيدك، هذا ما كان، وخليتها تغوبوزي. هنايا راح حندير bouillon تاع السلق، يجي بزاف بنين وصحي، مليح بزاف بزاف la santé. كيما على بالنا السلق مليح، فيه الحديد، فيه بزاف منافع، مليح les bébés، مليح الكبار الصغار، سما surtout اللي عندها bébé معاها في الدار ديرو هي للعائلة كامل، و même temps تزيد تعطي ال bébé تاعها السلق. واللي ما ياكلش السلق هنايا ما دراري صغار ما تقولي لهمش باللي السلق ماشي حيفيقوا. ديري له، درت له هنايا الورق برك، ال bouillon تاع السلق يجي غير بالورق ما يجيش بالقصب. الورق تاع السلق وحبه بطاطا وحبه بصل. حبه بطاطا يعني شوية كبيرة، اذا بطاطا تاعك صغيرة ديري زوج حبات. هنا درت حوالي مغرفه زيت والملح بطبيعة الحال وفلفل الكحل، وغلقت الكوكوطه. هو تمتم يطيب يعني السلق والبطاطا، انا برك باش يزرب لي، تقدري كاع ما تغلقيش بالكوكوطه، هكاك نص ساعة يطيب، انا باش يزرب لي ويكفيني الوقت هذا ما كان. ومن جهة اخرى رحت قطعت كاع هذيك هذا السلق، كنت حطيته قبل bouillon يطيب، قلت له تو هو يطيب وانايا نروح نقطع السلق اللي قاعد باش ندير به la quiche. هذا المقطع تاع الفيديو كي كنت نقطع ما كنتش حنخليه، كنت حنفاصيه، وبعدها قلت ولا غير انسان يكون على طبيعته، نحب نوري كلش، يعني ماشي كما نقولوا بريستيج والمظاهر برك الحاجة المليحه. انا كنت مازال ما خملت الطابله، يعني هادو تاع السلق وال sachet اللي جا فيه السلق. حبيت نقول لكم بلي الانسان يكون على طبيعته، ماشي يكون متصنع ويوري غير الحاجة المليحه والحاجة الهايله. انا حبيت نقول بلي عادي انسان في المرا تكون في الكوزينة تكون هكايا طابله ماشي مخمله، مازال ما نحيتيش الدوزان، c'est normal. اذا سما حبيت برك نوصل message للاخوات، كاين بزاف اللي يهتموا بزاف المظاهر، يهتموا بزاف، ما كاش كيما الانسان يكون على طبيعته، au contraire هكاك وين يحبوك الناس كي الانسان يكون على طبيعة ديالو. هذا ما كان. بعد ما قطعت السلق ودرتو يطيب يتغلى شوية، وكانت روبوزات هنايا la pâte، حليتها كامل، درت لها شوية فرينه باش ما تلصقليش، شوية من تحت فرينه وشوية من الفوق. وال moule تاني درت رشيت له برك شوية فرينه، ما ديرولوش الزيت خاطرش la pâte هنا فيها يعني الزبدة ماشي حتلصق لك كامل، رشه برك تاع الفرينة. وحليتها على حسب ال moule تاعي، وكان بقالي هادوما اللي قعدوا لي قلت نديرهم les quiches حبات صغار في ال moule صغار، كانوا عندي les barquettes جاوني هكاك 3 حبات. واللي ما تحبش هكا moule كبير تقدر ديرهم كامل صغار، انا في رمضان نديرهم كامل صغار، خاطر كي ندير وحده كبيرة تقعد لي. رمضان حنا ما ناكلوش بزاف، سما انا قلت ندير خبزه هكا كبيرة باش تقعد لي، يعني خاطر انا في الفطار. و même اللي حبت ديرهم كامل حبات صغار يجوا بزاف شابين كي يكونوا صغار، برك يشدوا شوية اليد، خاطر تقعدي ديري بالحبه، حبه كبيرة يعني للعائلة ما تشدش اليد، ما حبه كبيرة وراكي تهنيتي، ماشي كيما حبه صغار تقعدي ديري بالحبه وتسقمي فيهم. انا برك هنايا برك بقات لي la pâte، راني قلت ندير حبيبات هكايا صغار. قلت لكم هاد la pâte تخرج، هاي خرجت لي، يعني انا ما حليتها خشينه، حليتها مليح بالحلال كيما شفتوا القوام تاعها وهكاك، وقعدت لي ودرت بهم 3 حبات واحد اخرين. وهاد la pâte ما ديروش الخميره ولا خاطر تزيد تنفخ بزاف وما تجيش شابه، تروح لها كاع la forme. كيما شفتوني راني نتقب بها في الفرشيطه، même الكبيرة تقبتها، يلزم تتقبوها sinon تتنفخ لكم la pâte. هنا حطيت la pâte طيب، وهي من الاحسن تحطوها طيب نص طياب، ماشي حتى يوجد السلق، باش كاين بزاف لي حتى يوجد السلق باش يديروها مع السلق. هي لا لا، من الاحسن طيبوها نص طياب باش ما تجيش معجنه، طيب قبل شوية وحدها. وهنايا وجدت la sauce، كاين اللي يحبوا يديروا la béchamel معاها، هذه la sauce تاعها تجي بزاف هايلة وخفيفة، هي حبه بيض شوية ملح وفلفل كحل وشوية كان عندي la crème fraîche يا ربي 3 مغارف ولا، ومع شوية حليب، خلطوها مليح مليح مليح. انا تقطع لي المقطع، عم بات لي راني سمحوا لي والله، عم بات لي راني فيلمي وانا ما كنتش قاعدة كنفيلمي. ودخلت السلق لداخل بعد ما طاب السلق وقطرته مليح، درتو لداخل هذه la sauce وفرشتو كامل حطيته. وكانت عندي بطاطون، درت بطاطون، اللي ما عندهاش بطاطون تقدر دير لها بلا thon، ولا عندك الدجاج قاعد لك في الدار بايت، ولا دير الدجاج ولا viande hachée، يعني حاجة اللي حبيتيها. هنا كي درتها بال thon جات بزاف بنينه بال thon، يعني واش عندك في الدار ديري، ماشي تتقيدي زعما بالسيف thon يلزم ال thon ولا. وهنا وريت لكم ال bouillon بعد ما رحيتو كيفاش جا القوام بزاف هايل، ماشي خفيف وماشي ثقيل. وكي تجو حترحوه ديروا له شوية فرماج يعطي بنه بنينه كي ترحيوه بالفرماج. ونقص له هنايا شوية ما باش ما يجيش معايا. واللي عندها دراري صغار ما يحبوش السلق، اذا ما قلت لهمش مش حيفيقوا باللي السلق. واللي لحقت معايا حتى لنهاية الفيديو ما تنسيش ديري abonner و j'aime و commentaire. هنا كانت طابت لي la quiche، كانت وجدت، هاي اللي كيفاش جات تشهي وجات هايلة، même la pâte تاعها جات هايلة. ما عليكم غير تسيو الوصفة وقولوا لي اذا جاتكم مليحة. هنايا كنت شريت بعض المشتريات للبنات، رحت ل Rose et Bleu تاع القبة. هنايا شريت لبنتي صغيرة، شريت لها تريكو. عجبني même la couleur جاية في ال foncé باش on sait jamais tache ولا. ومن الاحسن كي اللي عندها الدراري صغار بيبيات ولا كي تروح تشري تجيبي لي فيهم قفالات côté، عشان انا تعفست لي déjà في بنتي الكبيرة شريت تريكو صح شباب وخشين، بصح كي جيت نلبسه لها ما دخلش في الراس، خاطر ما فيهش قفالي. كاين بزاف تريكوات يتباعوا ما فيهمش قفالي. قولوا لي اذا نتوما عجبكم مشتريات تاوعي ولا ما عجبوكمش. تريكو تاع الشتا مليح كل يوم مع سروال ولا مع فيزو. وبنتي الكبيرة كنت شريت لها هذه jogging، هذه عجبتني. bon tricot تاع بنتي صغيرة هذاك شريتو 100,000 الخضر. وهذه jogging كيما على بالكم دوكا راهم يقراو primaire، راهم يقراو sport، عندهم deux fois par semaine يديروا رياضة، ثم مليح دير بها sport تروح تقرا بها. انا مع الاول حبيت نشري لها تريكو وحده، من بعد قلت نشريهم لها complet خير. même tricot هذا فاش عجبني تقدر تلبسه مع سروال جين، اللي ما يكونش عندها sport يجي شباب مع سروال جين. ولا je ما لقيتش 6 7، normalement نجيب 6 7 خير، mais ما لقيتش هذا واش لقيت l'âge، mais بانت لي تلبس جاية شغل عريضة ماشي. ما حبيتش ندير لها تاع ميكيات خاطر عندها déjà jogging إلزا عندها تاع ميكي ماوس، تسمى كي شفت هذه قلت style تاع الكبار. والسعر تاعها 295. وشريت هذه لبنتي صغيرة شريتها 15,000. لحقنا لنهاية الفيديو، استنوني في الفيديو القادم. تهلاو بزاف في روحتكم، à la prochaine ان شاء الله.